السلام عليكم. وده البروجكت بتاعي بتاع ال هو البروجكت اكس انبوت انتر وركرز نيم الشغال اسمه ايه, واي انتجر عشان يكون رقم, انبوت انتر سالري المرتب. مرتب ماشي. بعدها اف واي ايكوال او اكبر اصلا لاربع تلاف it is too high, او لو ELIF y equal لتلاف ده كده medium, او لو equal لالفين كده medium, بس لو اصغر من الف ده كده low, او الف كده low كمان. فده عبارة عن هو بيقول الراجل ده المرتب بتاعه عالي جدا ولا في النص ولا واطي وحش يعني. ده البروجكت بتاعي. مع السلامة.